الانفورماتيك نغيني دي سنلفون هكا ثورا نغ اسنفوياكي اميرا اللواناكي وذاك كي يطفرن الشغلاكي ان بويد ثلاثه يلمزيين ثلاثه وثمثن لي فرار لوميير يحمل السولا وكي لي ولدوا الحاجه دي لينا ملك ولدوا الحاجه دي لينا كريم ولدوا الحاجه كنت ما سينيسا ملي تصن تكلتك كنت كريم مي قد شن قحريش السينما على دغا لي ديساني مي نغ كوين يشدن ارشولني ما سينيسا ولدوا الحاج تيكل تمزو ثلاث سنسل دي راديو ملك ولدوا الحاج سورفيا نتسا يسنا غطاس ولاد نتسا دير زوج ساكر غناي ميد المسلاي في يوث لابليكاسيون وسلم مذن توثريث نتمزيغ ذي لي بورتابل نا ذي سولاكيان التليفون نا ذي لي تابلت لين كولاد المسلاي ثورة ألما ذات تسعة زلف اللون ومرحبا يسون ملك ولدوا الحاج زلف اللي الزول سمير جماعة الزول فلاون الزول إمارة يتمسفليدين مسفليدين راديو تزوزو كريم الزول سمير الزول مرة يمسفليدين راديو تزوزو سالفرح هذا الشوق مقرن يدنا رتزو ميال ما تسون في كثيروني تردق غرغرون حملا يونو مسلم الدنيا نادي يومين يونو مسلي يعجبي مليح زيك سملال ولا وانت ولا ملال نوذ ماول ملال نوذماون ملال ولاون ساقيا اقدر نغوايا دونك قارنا كذا غاتزيك يرنا وذ ثمنت ان شاء الله ساقيا اما ذكيتش اما نكوني تمن ترى ديفون ديك الساون النغ وتيلي ترزف في مره وذا ديس محسسني واهي راديو تيزيوزو هكذا سنو الفوذي ثوثلاي نكون نظني من ذرا تيغارمي وين كل جنات ثوثلاي تيسلح وين كني فوي اللي الحال ودعنا ذي الوقت كامل نعطي الوقت كي انتورا الى اتصل الحوايج دي سنو الفون ونكون ظني الى قندو ذي الوقت ما سيني سازل فلاي زول سمير زول مراوي غادي يسمح سيسن لوناكيا اكيد نفذي سيك كريم ولد الحاج وزرع ذوك سن فلاي هيد بومي تيكلت نظن ديما دي القديشه كي تخدم غف سوسليت نتمزيغ لازم غاد سميكتي غاد مسلاي في لابليكاسيون كي وصل مدن توسليت نتمزيغ امشي تخدمم ودعنا ثا امشي كي يسلحوا ومزانين امشي زمان تداون امشي تدان لي بورطابل نسنا امشي تسان دي لي تابلت الصنفاره سمير ما كثير زوارض ماشي كان لابليكاسيون تاع حواش لي زابليكاسيون اون سيري دي زابليكاسيون راهي يلحون يوصل مذن غير وكني در فذن ثلاثنا ما نزرا ذاك ثلاثين الجناس مرات واخذ من ثورة تسوي ثقي فرارن نكون ند اي غرا لا ثلاثنا انا تسوي لثاقي وكنيا هاث ما الا شويه الخصاص هاكي عدان الخصاص هاكي نزمره دينار سلا عجلان سوا شو سلا قديش نبون كوني ذا قديش ارد وين وياض نيضا دونك ثاقينيا اين غارين صوض نسوجدي في دوز ابليكاسيون يوث نسميس ازول يوث انزان دونك مثل ثليض يذ نغدي نادي ثوفيريت سندد نخدم بريزونطاسيون لو بروجي كيا كشمن ذا الرحباني في الساعه هكا وث مثلا النغ لو اش سي الرحبه في الساعه بودليس ياك ذو الملتي ميديا امازيغ نكونين نتسكي دي الناس صنفراكيا لابليكاسيون ازول اثفك تساويل غاسيون يتمسلا راه تمازيغ غاسيون ويسينارا المنطق نتمازيغ نوفادي ونتساوي اميك الزمرضس تفكض لا طابلات ناغ لو تليفون كينيا موبيلي يسعن لو سيستم اندرويد اذ يقدش نغث يسلحو وشوات ذي سوير يسوير الا ما يغال ينمذ يسوير من زوذ ذي تمازيغ لابليكاسيون في السنات بيان سور تيلم تي ديمونستراسيون تي ديسفهم ماسي سي تكنيك دونك حريش ماسي تولا فرقنا وين لا كونسيبسيون سي بعد تكنيك سي لابليكاسيون سي اكيد لا قل حال لا قديش يلحون دوني نورمال كنقارن نساعه ثقي جنزان ذا نكيت ناد ثورا من مسلايد افوين غد جان امزوره ولا قرا ذي روح ذا كاروج ولا قرا نكون يعني في كافوس دقيس ناس نجد هذه روح كنكا لان وذي يتسارون عطى تنصح هذا القديش مقرن ياخذ من وذي جمع مره ينزل رانت سيدي لسان نكون ماشي ذا القيمه بود اللي سارن سنغوس ذا القيمه سارس نارنو ماذا قلا نسعه ينزل يورا ونساعث المنطقة نزمرس نسمحسس نكوني نخمم على الشغلاكين ن دونكين زاننيا اثنا لي طابلات ذي لي تليفون لكن يون اثني غار ونسينا راه اثني غار
ماذا قال لي يغرى لابلي يخدم لابليكاسيون الزول الذي يقول الذي يسين كل شيء تسمى شغل نوليد سي صدار ثمن زور اروينا دي تدون ان شاء الله دونك الزول انا فاهم لا كل الفابريك انا اتي ديس فهم صار دي مسلايه في لي روبريك ودي خميتي ديمونستراسيون عندما مودرا دي سمح سيسن الثانيه والصوت سريت سي لا طابلات في المواجهه راديو انتيزي وزو فكي نزان كيف ذي نزان تحواش نجمع اي نصاول نجمع ثيد مازال ذي القديش عندك ربون يسعني نزيك ربون يسعني مثل يزمر ذي خدم يذنا غي وكن اكاروجا كيلا نزيك كولاغون كمغارن النار اطاسي غي جانتني يرحم ربي وذ مازالتنا دي صاص في ربي ذي العمر نسن ثورا نكون نادت نحرز ذي لي طابلات فوالا هكا ثلاثه تمازاتك فروخ نطاس دي ثيماويث من بعد سي الباساج على كريات ولا في الحق لكن تصبو ذاك تيوران تصبو ذاك تيتسالون ديال القرون عندنا كارث ولا وثلاث كشم ذيك قال لنا كي اثرا ام من الانترنت دوين يشوف نشتاقي مالك ودو الحاج تخدم تغريض ذاكي دي سداويت مولد معمرين بعد تكمل القرايه ديال الفحراكين ماشي الفحراكين ذوك مذونا مقرانا كاين اللي وصيا كاين تغريض عندها دي تمورت الامريكان وزار مشي ويندوز تيكتيكي كانت تخدم تيكتيك تخدم سنفراكي نعم سمير ما كنت زاد نميوسان ديال السداويت نهار السداويت مولد معمر نخدم محل شاكي الانفورماتيك هذا الوقت ما كان تزريض لي بروجي دو فان ديتود كل يوم واش ما يخدم لو بروجي دو فان ديتود دانجينيور اون انفورماتيك كيف هذا الوقت نختار نخدم في التمازيات ديجا الوقت لا تكنولوجيا تصوت الحديث الانترنت لي زورديناتور لا هذا الوقت نخدم لوجيسيال يكس الماذ نتا مازيات بار انترنت شي من ا ديستونس تينا قراس نسميش ان ابليكاسيون ويب ذي الوقت ديجا زيكني سي زيك اللي انت تسوي لها تاكينا وسلمت مسلايين مي سيتي دي ميثود ملتي ميديا انتراكتيف ما كدينا سوسيدي لي زيماج لا فيديو تينا نستخدميت بار انترنت يتسمى ا ديستونس عندها يبغي لي ون يزمر اللي ساو كان تسوي الانترنت ماذا الماذا تسوي الانترنت يتسرد وسلمذ اكني ولا من الحال عندنا كي نروح على ثمورتاكي الامريكان خدمه شوط ديالنا سنانات ساموسنيا نخدم تكبانيين ديالنا تكبانيين تيماريكانيين تي كنديين لدان كاينين سبيسياليزا حريشه كاينين لي زابليكاسيون موبيل لدامي دي فوت تسوي لك كاينين التليفون يغال كلش يغال على تليفون موبيل لي طابلات يكون تليفون ثاني موبيل وغالنت انا كيما نسمي زيكني لي لوجيسيال نوع القراص لي زابليكاسيون ديما بدني لابليكاسيون ثورا نبغى نفهمها ولا كذا شوت ما تدم لورديناتور الدنيا راس انستالي ان لوجيسيال دي تسوي لك ان التليفونات مع لي طابلات نسميها سنت لي زابليكاسيون انا كوني نفاد باللي كما ذاك لا فريض تسوي لك ان لي بورطابل كود لي طابلات كي ثورا دوني تورا دونك لا طابلات كود التليفون تسوي الغاشين ما ديال الساكن ديال الجيف يتسمى ماشي كان ديستونس راح في الغاشين تمسلاك تورا مي كل وان دكواس التليفون كي تجيف السنه دا ثورا نسان لي ريزو 3 جي تسمى الانترنت سون فيل تسجل ما هبط سخام دكوفري ديال لاكول دي السداويين ديك غرفازن دونك ان المادن زعما حفظنا ثمازيغ تسوي لك تليفون ما هو ذاك يخدم لنا الداله ما هو يخدم لنا الداله تخدم ضد الداله وتحفظ التمثيل يمد نحق لابليكاسيون زي انا ماسي شاد هكا كيسينا عرفتي تفهم ذاك يغدي يسلنا كي في الموجه راديو تيزيوزو زاب لي تفهم مياك اين كيفغا غاتي ديسكنا كي ثورا ماسي قلت على الطابلات الزاتس غادي تفهم يوث الحاجه لي دوز ابليكاسيون هي لا يوث ديك ازول ثاني ميتسمى مازول نفس ديك ساكماي نفس ديك الالفابي دي لما المتسكره يعني كل كرا كنزان شحال كنزان يجي مع ديك سكريم إنسان كثورا ند تحاوش نخدم ذا عندو ذي يوراني نزاني وكني إذا اللي سننيك توخذ من كان في إنسان ند وغال نكو لي زابليكاسيون لكن سوجد هكا تحاوش مراو ذا 10 كنزان هذاك ديال لابليكاسيون تفكا كان متدي طاي دونك إنسان الملكه تيدي يسفهمنا خاطر نخدم اون ابليكاسيون يلحون في اندرويد دونك ذوكي عام داكي ثمرتنا نخدم لابليكاسيون يلحون في اي او اس هثنا الملك راه يسفهم شغلك
نزول دي ما سيني سولدو الحاج بعد نغال غير كما لك عاد تفهم ضيكم كي تلحوا لابليكاسيون كي لا دغاين زانيه مدنا مع 20 زان كان ديال لابليكاسيون كي تكشم جوج ما تكشم كثار مازال خان ثلاث كتاب ثنين بن طالب ابراهيم بن طالب ان ولا افرد قاعدين يديفون ثقالاي دار غوريب واتي 600 جنزان يدي جماع 6000 جنزان 6000 جنزان يقلن يك تحوش دانتا يقلن دغوز لي سني ما سينيسا زول فلاوني ثقلت لنا سمير بون كذا لابليكاسيون ياكيني كي كتفن لا كونسيبسيون هاك الديزاين باسكو كاين يخدم على ليكول l'audiovizuel, cinéma, l'ISMAS. Alors, je ne suis pas informaticien, mais l'application qui خدمين la conception le design الناس شباحة ينس. لكن l'application كينا عرضها ماكسيموم يمكن لي طري سامبل. لكن هنا ديالنا يحفظ ثم زياد l'application جوز ثلاث وعار نغاو تتسيفارا. Alors, البروجي كينا كريمة كذا مالك طفلنا la conception c'est déjà l'informatique نكتفى le côté كاع design بون بلا لا اللي عندنا نتفاهم شويه امكيت الحوا لابليكاسيون كاع دوماج كان واذا غادي يسلو زمرنا الدوالين باسكو لا تصور نعرض نتفاهم ماشي لحنا شويه وما داكشي مال لابليكاسيون كاين فوا تيليشارجي سور ابل ستور بور الاي او اس ابل جوجل بلاي بور اندرويد تستانستالي ديال البورطابل اللي كاين ديال لا طابليتينيك من تسامثي راه من لي زابليكاسيون كود نتولي لا في كوتيدياننا اون فوا تكشف مضغوره ديفا موني برينسيبال عندنا ساعه جماي الالفابي نساعه طونن لي شيفر يغارسيون الفاكهه الخضره النيثن لي كولور نساعه وسان اكورن اكو تسمهاي لي سيزون انشتاقيار كليا سي دي روبريك كان كشم عرستي وثيوث كل ما نكشم ريوث انا في ديك تصور انا في ذا امكي تسوى كتاب ذو امكي يد الصوانطاق انا كشم كان ريوث كاراسن سي اجماي على الفابي على ذا قلنا في الالفابي ناير كليا نروح رويس كلام زوارو ما تكاضش كاكا ديفك الصوت وكسارة قناك ديفك مزيان على ليكزومبل اوليك سان اسكيلاكيا دا قنا ولاد وكسارة قيا غادي ديفك اسيرم ذا قينا ذا لافيشاج لا ليطر نين غاسكيلني ثنا في كولوري اون جون كنا نفهم مكي تواخدم لا ليطر نين باغ اكزومبل ما نروح روسكيل النظام با اثنا في ساسين لي صون اما كنزران ويدي قارن تمازيغ نا ويدي قشين بحال شاكيا يون ديك شي سنه سمير لا با يسا سين لي صون سوا با سوا فا صافي ذا كنكون نخماس تساوي لا ديك الشيء الا يون دا شو ديال المنطقه يتسيلي سين صافي نكون اذا كاين ساعه سين لي صون يعني نخماس ان ياكل دو ذاكيا فوالا وكساركين ساسين لي زيكزومبل يا لي ونس المنطقين صافي ما الا ذبا غادي يفك واكيا ما الا ذبا غادي يفك افارنوس فوالا ثاكيني هي سكيلز ليكزومبلينس هاكي لا روبريك اجماي انا كشم باغ اكزومبل لا روبريك نيضاني غارسيون نا لي زانيمو ما نكشم ذاكيا انا في شحال ذاكيا 10 وكاري قلنا لي زانيمو ذاكيا عندنا في التصويره ينس غارسيوني غادي في التصويره ينس ما كتسواليض دوماج كان وذا غادي يسلنا تسوالينا راه مثلا وذاك نتسوالى لا سنين كنا تسوالى تصويره نتفوناست فوالا تصويره نتفوناست تفك لا بوسيبيليتي وقتاش مشطح ديجا يحفظ امشي جات فوناست التصويره ينس وما انت كايسيو غارسيوني كان كاين صودا ذيك كدير فيك الصون دي خدمو غارسيوني زد نسل فوالا الور ذاك قشاش مشطوح هذا يحفظ ديجا غارسيوني غامشي الصون ديتاك الصوت نتفوناس سروغمو سروغمو تقبايلي تاع فوالا ونوث نسينا ثاني يحفظ الساعه وكساراكيني غادي يفك اسمي ستافوناس ثنا تسوى كتاب نورمالمون غالي دار ديكاس وكذا كايناس كذا يفك لا برونونسياسيون التصويره نيت ولا فوالا
فوالا. السؤال تسلط الصوتي سوا تسلط نتاع المنطقه ماشي و ميم السؤال. طون لابليكاسيون اللي انتراكتيف صافي ونا تيستخدمن هذه اللي اون كونتاكت افيك لابليكاسيون كي اسيف كازدفك فوالا كي كينا نسعى غاسون النظام نسعى لي ربريك النظام ماشي ديال ثلاثه نساعات ديال مي السلام ذاك نتفاهم حتى شويه واحد كان عرفنا لي سيزون الا توجد بيان سور توجد لي سيزون تيسمحي تسمح فوالا مثلا ما كتسولي شو تسولي سمير لان تولي يجي تجور فوالا صافي وإذا سمحتي زران دا شوت لا سيزون غادي نمسلاي تاكي ذيك يدن زوار استكيض تفسوس فوالا تفسوس مش جيجان تفسوس مش جيجان طرا شو تدي تفعان هذه مثلا تولي على البحر لي بالميي انبذو فوالا كاين ساعه يوجيفن بون هاكي بولا لقيت تكشم من داتلاس داكيا ادسمك فيها كان الاختيار بوا لم كرايا اي توانطق نعم كرايا اي توارو اي كي ماشي لقدي شنا 100% اين تشودنا تمسلايت تمسلايت نكوني تكنيك ندق لا ذا الريغ سري الديبارتمون تمازيغ ذاكي دي سداويت المولودات معمر الفرح مقرن يدلين ثيبورانسن اما ماس بخروف لو شيف دو ديبارتمون اما دي سلماذن إيجي قصرة نيغاسنا نكوني بروبوزي دين سوليسيون ثورا لو كونتوني نكوني ذا أنا كي تنسى كونتوني ماشي أم كثي تصندقو أم كرا ثارو ماشي ذا حريشنا صافي ذا لقديش ماشي كان أما كدنا نكريم ذماسي ذا مالك التواشل النظام ديالنا أما ذوي ذي السلماذن أما ذوي ذي المذن أما ذوي ذا أنا كي تيسا عند شارد فكني ثلاثة قلنا أكا هذا هو كذا عندنا الفريق أي نادي تفهم ما سينساو الدول الحاج ذي سنث تركونينا الزولك ذي نزان ذو الزولة نفرتي ذس سمعوا ولا كان ينزان أدنسلي والناصين ديك السنة ماسي ينزان ذا مالك مالك إنزان الصنف نظن لابليكاسيون ماسيان يزكنا لابليكاسيون دي لا تابلت إنزان دي تليفون إنزان ما كتسوالم وران داكي دي تليفون دونك تحاوش تكنزان على لي بروفيرب هنسديفيلي دي تليفون كينيا افيك دي جيستور لي دوانا كيلحون لي تليفون تورا سي دي زيكرون تاكتيل ابري ماشي كان ما كدنا دونك نكوني عينين بغادنا ذاكيني ماشي كان دي نزان هنا دغرض وين قانت مازال هنا دغار مولاش ذا المنطقه الصح ذا المنطقه الصح ذا فين نختار حريشه كينيا هنا لي تليفون موبيل هي بلا العضله ونساعد دير نزان كينيا كتسولي هذا سامي يريد ذاك نشت مازيغ ينزيا كينيا كاين راكشينيا بالك نزمر واحد نسنطق وني غرنا لا مازيغ تكني واث الحال ما هات يزمر واحد السنطق تنسي واحد السنطق ويبغى تمازيغ يسين تيراس ويبغى تمازيغ يسين تيراس كادين زام زوارو يسين بوسين انزي بوسين شفتيها فدات والي روح الدوير قيم ولاش وقال المثل تقبيليت ثاني وايض ودون ذوي ثيفن اثي سانا ذا ثياوض اما كدوا علام ثقيني تحاوشت جنزان على بروفيرب تساوي لاكينا تليفون نتساوي ديال الجوفنا نزمر نلمذ ونزمر نبارطاجي تورا لات لي فونكسيون البارطاج ما كتبارطاجي الغاشي ديال الانترنت نزمر نبارطاجي عندك سلم تثلين ملك ديال ماشي ذاك مايكا ماشي بين عطيسين مسلاين لا كان عطيسين دوله دغن امي كتبنا تثلين لا سينتاكس كوينا نظن ودانتين زناكي سان المعنى مقارن دي تولينك الجنس مرة وجي ذينك يدنسلا دي سنة تنطرقوني نزول أو دينزل مالك ولد الحاجة ثقيني ما يكونت لن وذاك يكن يتخمن مي شغلك يخدم ما كي دي تنفالي الجنزان يتكلت تمزول تيسلي مش يستخمم ما كان يستخمم ما كي تيجنزان أما كدنيض تكتي تم زواروث ثلاثة في ثلاث أما كدنا قارت ثلاث ماشي كانت تخدم لي زابليكاسيون تصل الحوايج لي دومين دابليكاسيون يقلان ومع كوني
لابليكيشن في ثلاثنا شو رايك دنيا كي خاطر لانه ذاك الحونه كي تورا الكرا بون قال لنا كرا كذليسن كرا تكتافين لانه ذاك تكتافين دي تفون ذوك تصنت ثلاثين فرنسيس اسبانيوليت نا استغنيزيت لان دي رومون نيميريك تيكولات التواصلين تبلات تقارض لانه يظن وتوازنات تسقرين سنو فغينا لا ثغرن سلني الصوت تفضل غوفري داخل ميترون عند لا الحاره تاس شغل اني ذا كي تموتنا شو دي تمولن فارا دي كريم تاس اكزاكتومون ايبوك اوديو الويض يستخدم وصا كون ما الا تخمم يشغل سيار ذات النتيجه دي تزوار سمير الند اكار لا بريزونطاسيون ني نخدم دي ثوبيريت نصاوب نسوجد كان دوز ابليكاسيون مشاع صنفار تاع حواشت لي زابليكاسيون هاد فكا كان 5 لي تيتر 5 لي زابليكاسيون راه ديالين صنفار كاع امنزو دونك نسعى اجماي نغا ازول لابليكاسيون ازول نسعى لابليكاسيون كي كنزان اللي كنسلك كي دمديه كان دمديه خاطر ميلان الحقاري وتمثلت نظن الشوالاكي اذوانات نصوص في نكتر وذانا تاتي ميم لاكتواليزاسيون زعما خاطر يتول ثورة يتول كي لانتو ديال الانفورماتيك ديال الانترنت ناضي الويب غندا نظن زعما تعمل الحاجه لي ميزاجور زعما تكسر زعما تستعرض زعما تستعرض توصيفها نظن الا وين راست تقصد الا وين راست تعمل غير الزيت غير تلقى دونك ناض لي دوز ابليكاسيون كي داين دن بوكان رداكي ترزف مار راديو مار رتوبيريت لانت لي زابليكاسيون نظن اما تيموشوها مام تيموشوها ند ان ركران مشوها تسوي لاكي التليفون لي طابلات الا دانا كي تمسارق هذه لين تمسارق وهذه لين دانا كي تديجو يلان ذك دلسنا ديال لا كولتور نو هاد نسكفل كرا لي جو راه نخدم اون 3 دي النار داخل لي تليفون لي طابلات وهذه اللي وين نظن سير زدات نملال دينا ذكري مديازن يكسعان اطاس نتمدياز هاث مساكي ثوسن في كارثه ونيتي وكنا السوفون ذا ليس نغاف السوفون ذا السي دي نكونين الناد ستاويلات نسعى نزمر ثم دياس النات نار التليفون صافي ذا صنفار مقرن ايا كاع هاث نكونين الناد لا سوليسيون اتن ذاكي لو كونتوني هذه وغا الذي ليان سنظن ان شاء الله تلميذتني كريم ولدو الحاج صغار ول انتجرات الجاري يكونوا عندنا شوي سنفرن سام سيار زات وضغنا ميكي تولي مكن اسن فرقي لنا كيتورا مكن نساكي كلام تعرفون كان نسلا مكن سيفدين كان يتفدم مكن تفدم كان سوريف وزغار السياغ زات شو ميكي زمرمت تسناني مختار سمير نبغى نقول بليك حريش سوا حريش كيان لا تكنولوجيا سوا حريش اكيني سي السافوار اون جينيرال دي ثمورثنا نزمر ادنا رطرابيان شي طوحه ما دي ثلاث ثم دي كوان نيمارا نكون نولا بليك الا وسير مام قران استولى ثقي لا تكنولوجيا كل حريشن ماشي كان واقين تثلاين نكون هاد نقال كان تيغرين يوقاد يغران وقاد يقارن وقاد يقدشن دي تمازيغ اون جينيرال اذا خدمي دي تساوين وسي لا تكنولوجيا كينيا الزمرض دار ترابط شطح لا روتار ني بالك قليل ساعه بارابور تثلاين النظام ونكون اللي بغينا نخدم ذاكي دي ثمورث لي زانجينيور نتمورث وكاد ديفرون دي تسداويين نفعل كدنيا الا وسير من الخدمه اون جينيرال لاكي ثمورثنا المثلني امالك مسنيسا كنا سمير ما كثير هذه القضيه غا دانس لونتربريز لا سبيسياليزي ديال الشغل لا كرياسيون اما ما كنا يتشامل نخدم دي سانيمي 3 دي 100% يكون تاسبورازن يكون سينوارازن ارثورا بالك ان شاء الله سير زفاف ديال نويا نادي اللي دي سانيمي نظن انا نسوجا دي سانيمي 3 دي سانيمي 3 دي يتواخذ من 100% داكي تمورتنا داكي تيزيو زيك تواخذ والله كرياسيون اسمي زد شاك طوطو في طاسي قال لا فورمي ثورة قلان سوجد اون سيري ديساني ميسيني سيدوشن كاع تروح بارا ايبيزود سي دي ايبيزود 8 دقائق يتمستبان كراسن وكذا راني شو دانا قصيدين نسا ذوك مزروينا صافي ذي القديشنا نكون نخدم لا كرياسيون اما والله ما لا 3 دي اما لي زابليكاسيون كاع ان شاء الله واذا غادي يسمح سي سنه اصلا برومي ذاك نذي اللي وجديد ثاني دي الصفراحه مليح فوالا
تلميذ كمثلا نساء نبدأ ديسك كلمة سلي يس كلمة ولدو الحاج زغرا توشي تفضل عن السالي تدول تاعنا ذكوان ماسي كان راكم لا غير إذا مسلاية في كوبانيتنا دونك دايور لو سلوغان كوبانيتنا امبيسيون انوفاسيون كرياتيفيتي دونك نكون اخدي منا ذين دي شودن ارث متينا سوما ثاثين دي شودن اريد لي سنا مازال الخير ان شاء الله ارزدات هتسميكتا كان ذاك نص مفارقيا نبذات ستاولتنا ثورا ان شاء الله ذوات مثلا النغل اي سي ا يلولد يونسير مقرن يوكن ما رايس مفارنا كيد واذا رد يدون مازال ان شاء الله هذا جوج كان واذا ارثني يطفون اظفر حنا ما كان فرحنا كنا نسوق دماغيا يثيك النظام الراديو انتيزي وزيو ثاني ميرت مقرن يمس الفرح هذا الشوق مقرن نردزو ذاك وكنا المسلايه في صنفارنا لنا ونسلم مرة فويذ تيذا رد يسمح سسنا كلا وناقيا اسامي جاز جايه ونا لهنا تلميرتي كريم ولدو الحاج تلميرتي ملك كل مسنسا ولدو الحاج 83 ذيك خدمنا غف عرفتو ثلاثة جينا تمزيغ ذا شو سولا لنا نتورا سولا لنا ترن نتورا سي لابليكاسيون وسلمت نتو ثلاث نتمزيغ تنميرت نون تم قرانت ويفان تمزيغ يسين تيرس ويفان يسين ميك عتي تخدم وتي سلمت ذا قول لنا ايمينوس وسلاس سو خلاف وما يرامان نانا خامور نسعي لساس ولتلوموني مولان نقول شي حدنا ستيلاس يلها لحساب ذي الميزان ننوي سببني الفلاس تقراي الداعريان ننطم زيت تشوفا راس سلحير تعدي وسان أقرني لها القياس ذروي تفغني بردان نقول خير يوار فلاس محالاتي غور زمان اش حذر قزقوتي الساس يتوى غضرا ذي الامان ندير ويقطعن الاياس شدة الويد تيثبان ان نريد تالي واس في وين دعوة السوي مولان اي حكان ثوايا الناني مغار النزمان اي حكان ثوايا الناني مغار النزمان من يجرب المحنة يزرى مسكين رزايف مذوت ضيوفا ثبنا لكن يبغي السروات نلوين يعرم بالشتوى يحسن الشتوى صمضات فرمضت تصلي ثركنا غرش الشتوى ذي الجنة انني تجمع شرطد ورثي تفرار وغربال ان ناسي فما يحملاد ورثي دي يحبس وفال ان نثي مسمت شعلد في السفساي ولاد والزال ان انثقبت ما تجهاد ينور زميرت ينال نقول باطل ما يبقسد يسوى ضار المحال كربني جهل يرسد ديني خدم هذا سيوال اي حكان ذوايا الناني مغار النزمان اي حكان ذوايا الناني مغار النزمان قارن نرقز بونيف أغلى يرمد يسوى لكن بغو يوغل ذي الريف تزوير دغور الثروة إن نور يتلوم الحيف مكولا طني يسعدوا أمشراتي للضغريف ما يلا وعبوض يخوى أبري ذاك نبغو يغزيف كل ويلو حنكيس يهوى يغسي ذيف وكواديف تتفكو ذيك القوة القرن أزوج بالسيف غطى نور نسعي مدوى باريس يسقى ذق وغيلي فمزون دراجي قسوى نمدن ماشي كيف كل ومشي تاكل فتوى أطاسي قزها الخريف يدعى عريان ذي الشتوى أي حكان هوايا الناني مغار النزمان أي حكان
ورعان كرات يمجر ذا الخير نغذي سنانا العيوب تراجون ثوسر يميرنا كويد تلالن نانور يتوكاس السر غافين يلا ذا المومن معنا ميقا غلي وزقار يتساقورني جنويا من وضعفني توحقر نكرن ولادة ثماثن أم المزمير رزيفر نقلن ديك سير فيوان قراني وعار النهر ورن سعيد دريا يحزن وثني سعان يروى مذكر يروى كسر ذو ساوان فقرناك نبغو نحضر اضرب بيك تدبيران شرب ورنوكي سكيكار ولا شي تيدي صاحان اي حكان ذوايناني مغار الزمان اي حكان ذوايناني مغار الزمان ما تفتيدتي قرحا ولا الفروح الكذب كذت وينيتي هضران ترنت مدني سلب أطاسين زراد السن وانتني فنرن تسلب فقر الصنف اللسان مي ثورق ثنسن ثقلب الخير ذا الشر مسعفن ويفغن ويضادي قرب ولا شاني وثني فهمان لو إلا نجرب إن كل شي ذي ذريمن وثني سعن كل شي كسب أني في الحرم غلايا نسنزونا راس ذهب سيسيكا كي يقارن يلهلا